انبوكسينج. اهلا فيكم اليوم بحلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اليوم حلقه استثنائيه، حلقه سبيسيال، وين مش حاعرض لكم برودكت واحد بس، بدي اعرض لكم كذا برودكت، وبالاحرى بدي اعرض عليكم فكره، اللي هي فكره انه وعيكم على اخطار بيكون واحد مش دائما منتبه لهم، اخطار فيها تضركم، وعيكم على قصص موجوده اليوم بالسوق، مين ما كان في يشتريها. بدي احكيكم عن اغراض بيستعملوها، يعني حقلكم بيستعملوها اجهزه الامن، بيستعملوها الصحفيه، وبيستعملوها الناس اللي بدهم يضروا حدا تاني، يبتزوه. اما شو ما واحد معقول يفكر. يعني اليوم عايشين بعالم وين كل الناس بتسجل كل شيء على التليفون. يعني اليوم صرنا عايشين مع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تويتر، انستغرام، صار كل ما يصير شيء واحد بيسجله على التليفون. بقى صرنا نحن بنحس انه وقتها بنقول ضبوا التليفونات، يعني انه صرنا بامانه انه ما حدا حيسجلنا. اليوم حفرجيكم كذا شغله بيستعملوها أجهزة أمن، بيستعملوها مخابرات، بيستعملوها الصحفية، وبيستعملوها الناس اللي عندهم نية عاطلة، اللي هن لازم نضل واعيين عليهم، لأنه دايما في مثل ما بيسميها مصطفى العين الثالثة. لازم دايما ننتبه على العين الثالثة، أما الدين الثالثة اللي بتكون عم تطلع علينا، اما تتسمى علينا. مثل العاده بدي اذكركم تعملوا، اذا بعد مش عاملين سبسكرايب، بليز سبسكرايب على الكبسه اللي هون طول الحلقه بتشوفوا وجهي، فيكم تكبسوا عليها تعملوا سبسكرايب. بليز الحقونا على تويتر، فيسبوك، انستغرام، تيك توك، اعملوا شير، واذا عندكم ملاحظات حطوا لنا اياهم بالكومنت سيكشن تبع الفيديو. اليوم حلقه سباي جير على اريبيا انبوكسينج. لكن مثل ما قلنا اليوم حلقة استثنائية، وين حأعرض عليكم كذا شغلة، يعني كذا اوبجكتس من الحياة العادية اللي ما حدا معقول يتصور انه هول قصص مراقبة فيها تسجلكم صوتكم، فيها تسجل صورة، فيها حتى بكذا شغلة، فيها اذا الشخص مش موجود فيها في يكون شخص عم بيتسمى عليكم من بيته وانتو مش عارفين. خليني بلش باول وحده. اول شغله اللي حاحكيكم عنها، هيدي اكيد بيكون شغله يعني سامعين عنها انه موجوده، بس انه بركي مش شايفينها. هن القلم، ما في اهين من القلم. يعني هيدا هون عنا قلمين ذات الكونسبت، نفتحه بيكتب، يعني قلمين حلوين كتير. واحد بيشوفهم بيقول عنا واحد ذهبي وواحد فضي، بيقول يه شو هالقلمين ضخمين كتير منيح، بس ما في شيء بيبين عليهم ابدا. يعني هول القلمين بيسجلوا صوت وصورة. قلمين، لكن اكيد قلمين بيكتبوا. يعني واحد بيكون قاعد بيفتح القلم بيقول له ويلكم تو ارابيا انبوكسينج، قلم بيكتب، ما حدا بيتصور شيء. بس اذا بنطلع اكثر بدقة بنشوف انه بس لانه القلم اسود، انه هون في مثل بخش ما ببين ابدا، وذات الشيء، وهون ورا كمان في بخش صغير وذات الشيء لتاني قلم. وهيدا البخش بيكون عم بيصور فيديو وصوت بلا ما يكون مبين شيء عليه. كيف بيشتغلوا هالقلمين؟ ما في اهين منهم. هون بيضوي، هون بيكتب، ووقت الواحد بيفتحه بنلاقي يو اس بي جواته مع ميموري كارد بتكون موجوده هون، بتسجل. يعني فينا نسجل تقريبا ساعتين 3 ساعات صوره وصوت مع هالاقلام. بقى هيدي اول شغله وين لازم دايما ننتبه. خليني احطهم على جنب وبلش فرجيكم شغله تانية. حقطع عليهم بسرعه لانه في عندي كتير اليوم، بس انه بالقليله بيكون اعطيناكم فكره على شو دايما لازم تنتبهوا. تاني ايتم بدي احكيكم عنه، قداحة. في اهين من قداحة. يعني واحد بيكون جاي على اجتماع معه قداحة بيحطها على الطاولة، واحد ما بينتبه لها. هون بتشوفوا انه قداحة، يعني ما مش معقول حدا ينتبه لها. بس هالقداحة كمان شو بتخبي؟ بتخبي يو اس بي. يعني بنحطه هون تيشرج، وهون اذا بنطلع لورا عنا
بخش صغير كمان بيسجل صورة وصوت، وبكفي انه وقت واحد خلص استعمالها بحطها بشكها بالكمبيوتر بيشيل الصورة والصوت. يعني حتى قديحة بدنا ننتبه منها. خلينا نحطها على جنب ونقطع على غير ايتم. ثالث ايتم عوينات. يعني عوينات، في احلى من العوينات، وليكو هالعوينات ما في شيء ببين عنهم. عوينات واحد بيحطهم بيقول عوينات للنظر. يعني هلا هن هول المرايات، هول الازاز تبعهم ما ازاز عادي، بس واحد بيقول عوينات للنظر. عادي، ما حدا معقول ينتبه، بس وقت بنطلع مزبوط بنشوف انه هون الموديل على الديزاين بيكون حاطين بخشين هون بخشين هون تيعملوا انه ديزاين. بس واحد منهم اذا نفتح هيدي هون ننتبه انه عنا يو اس بي كارد، يعني انه ومن جوا عنا زر بس انجا ببين، وهون عنا مايكرو يو اس بي بورت للتشارجينج. بقى مثل ما شفنا كمان بدنا ننتبه من واحد يكون حاطط عوينات، اما اكيد في كذا موديل، عوينات عادية اما عوينة نظر اما عوينة شمس، فيهم يخبوا كاميرا. خلينا نقطع على رابع ايتم. اليوم حاعمل اكسبشن على العادة لانه عطشان. بقى اذا ما بتسمحوا لي حاشرب، مش انه عم نعمل دعاية لحدا، بس حنعمل بس حتى ايدي بس نشرب نحن ونكمل معكم على حلقة السبايجي. لكن قلنا العوينات بنحطهم على جنب وبنقطع على رابع ايتم. رابع شغلة بدي افرجيكم اياها ساعة. اكيد كلنا سامعين بالساعة اللي بتسجل، بس قلت بفرجيكم موديل. حط هيدي على جنب. يعني ساعة حلوة كتير. اكيد واحد اذا بيطلع عليها ما بيشوف شي، ما في شي ببين. ساعة حلوة كتير، يعني لو حاططها من اول الحلقة لهلا اكيد كنت قلتوا بركي خليه يغير ساعة شيل الابل واتش، بس انه ساعة عادي كتير. كمان عن جديد هيدي الساعة فيها ميكروفون هون، وفيها كاميرا بتسجل. يعني بيكون واحد قاعد معكم شايل التليفون على جنب، انتم مفكرين انتم محميين، وهون عم بيتنصت عم بيسجل على كل شيء. يعني واحد عن جد لازم ينتبه من كل شيء. بقى حتى من الساعات، يعني عن جد اذا واحد بده يكون عن جد بامانه، ما لازم نشلح كل شيء. نيكست ايتم بدي افرجيكم اياه هو الزر. يعني هيدا بيستعملوه بعرف كتير صحفيه، بركي كم اجهزه امنيه ما بعرف، بس انه هيدا ما في اهين منه. هيدا هون شكله مثل الزر اكيد، ومن جوا هلا مبين هون بلاي وتشارجر. بس ليه؟ لانه هيدا بينحط جوات القميص وبيبين محل مثل زرار القميص، وبيكون عم بيسجل صوت وصوره كمان. يعني هيدا واحد، وهون بنشوف سلوت لل اس دي كارد. بقى كمان انتبهوا انه من الزرار، يعني عم زد لكم اياها انه صار لازم ننتبه من كل شيء، بس انه كمان ننتبه من الزرار. نيكست ايتم منفضه. يعني في اكثر من منفضه. واحد بيكون باجتماع بيقول لك انه هيدي المنفضه خلينا ننفض، وبتستعمل منفضه، بتستعمل واحد بينفض فيها. هلا هيدي المنفضه شوي سبيسيال، لانه قلت لكم مش بس لازم ننتبه من التسجيل الفيديو، في كمان تسجيل صوتي. وهيدي المنفضه حفرجيكم واحد كمان اكيد بنفرجيكم اياها، ببين انه عادي منفضه عادي وبيتنفض فيها ما في اي مشكله. هاي المنفضه اذا حدا تركها عندكم بالمكتب، عندكم بالبيت، وين ما كان وفل، في يكون ببيته اما وين ما كان وعم بيتسمع على كل شيء عم بينقال حوالي المنفضه، يعني بالاوضه. كيف؟ لانه هيدي المنفضه بتنفتح ومن ورا بينحط خط خليوي. بينحط خط خليوي وبتدور البطاريه والخط بينطر. وقتها بندق له بالخليوي بيفتح دغري الصوت، وبيصير مين ما كان دق له بيصير يتسمع على كل شيء عم بينقال بالاوضه. وحتى في عنده سنسور وين اذا ببلش يصير في صوت قوي حواليه بيقدر يتلفن للخط المرجعيه تبعه، وبيسمعه انه هلا في حكي حواليه اتسمع اما سجل. بقى كمان هيدي لازم ننتبه لها، وحنقطع على الايتم الجاي. كمان عزيت نسق المنفضه. هيدا الايتم كمان يعني بركي هيدا من اكثر شي خوات، لانه واحد ما بيتصوره. تشارجر، يعني تشارجر، واحد تشارجر
ومش بس هيك فظيع لانه هيدا دبل شارجر، يعني بيشرج الايفون واذا نفتحه من تحت بيشرج الاندرويد. يعني واحد بيقول شارجر كتير براكتيكال وبيمشي كتير منيح. فيكم تهدوه لحدا، فيكم تتركوه بشي مكتب، اما فيكم تنسوه عند واحد ينسيه عند حدا بالبيت. هيدا تشارجر خليني افرجيكم شغله اخوات. اذا بنطلع هون هيدا بينفتح وهون ببين بروسيسور معنا، وهون ببين فوتة خط خليوي. يعني هيدا تشارجر كمان مثل حكينا عن المنفضة، هيدا تشارجر مين ما يكون حواليه اما بكل الاوضة اذا حدا اتصل بهذا الخط حيفتح الميكروفون ويسمع كل شيء عم بيصير. يعني ومين بيتخيل يعني هيك واحد بيشوفه هيك تشارجر خوت. يعني انا من وقت ما بعرف، لانه انا يعني بتابع هالقصص وبعرف كل القصص، صار بخاف تظهر من البيت. خلينا نكمل. جزدين، في احلى من الجزدين؟ يعني هلا يعني بعد كل هالايتمز هول اللي شفناهم واحد بيقول جزدين اكيد فيه كاميرا، بس قلت بنعرضه عليكم بفرجيكم اياه بس تشوفوا انه هيدا جزدين. واحد بيوصل على اجتماع، بيوصل وين ما كان بيحطوا جزدين حلو كتير. جزدين حلو كتير. واحد بيجي بيفتحه تيدفع بنشوف انه جزدين عادي مزبوط. ايه بس هيدا جزدين كمان. اذا بننتبه من هون بنشوف بخش صغير، واذا بنفتح تاني ميلة بنشوف انه هيدا جزدين في عنده هون كبسة اون اوف. هون بنشوف كاميرا وميكروفون، وهون نرجع بنشوف حتى عنده ريموت كنترول اذا واحد بده يشغله عن بعيد. يعني اذا ترك الجزدين على الطاوله وقال لهم احكوا اللي بدكم اياه انا رايح على الحمام وراجع، بيقدر يشغله وقتها بيشوف انه بلشوا يحكوا. يعني جزدين. يلا نكست ايتم جديد كمان اللي هو الساعه. يعني الالارم كلوك واحد بيحطها على مكتبه، حد تخته، حد شو ما كان. ساعه عادي ومهضومه. يعني واحد بيشوف انه اذا بنكبس هون بتضوي. واذا حدا حتى سال انه ليه في هيدا مثل سبيكر ما سبيكر، بتقول هيدي الساعه فظيعه لانه وقتها بنكبسها بيطلع الصوت من هيدا السبيكر. يعني وواحد بيطلع عليها بيقول ساعة ما بتنفتح ما في شيء. يعني شو معقول تكون؟ ايه هالساعة تفتحوا من هون شو بنشوف؟ تشارجر، يو اس بي بورت، اوف اون. يعني اذا هيدي، وبالاحرى هالساعة بتجي مع ريموت كنترول. يعني ريموت كنترول وين فينا نسجل فيديو، ناخد صور، نسجل بس صوت، وحتى عندها سيتنجز على الموشن ديتكشن. اذا حدا قطع قدامها اما صار في حركه قدامها دغري بتبلش تسجل. خليني اعمل لكم ديمونستريشن صغير لهالساعه مع الريموت كنترول. بكفي نضويها، بيصير يضوي بس كم مره تقلنا انه بلشت تسجل، وبعدين خلص واحد بيتركها وما بقى بيعود بيتقرا، بيحطها على مكتبه، بيحطها وين ما كان، وبتسجل على وقت طويل كمان صوت وصوره. اخر ايتم يو اس بي ستيك. صرنا معودين انه بنشوف يو اس بي ستيكس وين ما كان مشكوكه بالكمبيوتر بالتلفزيون باي. يعني هول ما بقى يلفتوا النظر انه هي غريب في يو اس بي ستيك. وهيدي بنشوفها يو اس بي 2.0، بس واحد بيكون شاككها بالكمبيوتر، والكمبيوتر التلفزيون بتعطيها بطاريه بقى فيها تسجل على وقت طويل كتير، ونكون نحن مش منتبهين انه هون كمان في بخش صغير اسود بيكون في الكاميرا، وحتى فيها انفراريد لايتس هيدي تتسجل بالليل. وهون بيكون في المايكرو اس دي كارد تا واحد تسجل الداتا الصوره والصوت اللي عم بتسجله. خلينا نحطها مع الباقيين. يعني جربت اعرض عليكم اليوم بهالحلقه اكتريت قصص اللي هن واحد ما بيتصورها انه فيها تعمل خطر، اما فيها تكون عم تتسمع تتجسس علينا. هول القصص، كل القصص اللي عرضتهم عليكم اليوم ما في ولا وحده سعرها فوق ال 50 ست. يعني بنبلش من ال 10 15 دولار لماكسيموم 70 80 دولار. يعني ما في شيء. ححط كم لينكس بالديسكربشن لانه هول قصص موجودين وين ما كان، على الامازون على علي اكسبرس. يعني تصوروا اذا هول موجودين بهالاسعار الخفيفه، الاجهزه الامنيه شو بيكونوا بالعالم، شو بيكونوا عندهم. يعني الشيء خوات بس وقتها عم فكر. يعني هول موجودين لمين ما كان. يعني هدفنا اليوم كان لكم انه
وين ما كان لازم تنتبهوا. اما اذا انتم صحفيه وعندكم ما كنتوا عارفين كل هالقصص بليز شير ذا فيديو. بس انه الهدف المين انه دائما تكونوا منتبهين على شو ما كان حواليكم، لانه مش بس التليفون بيسجل، حتى قصص اللي بتشوفوها وين ما كان اللي ما معقول تتصوروها بتكون عم بتسجلكم. مثل هاي قنينة الكولا اللي صار لي من اول حلقة عم بشرب منها. يعني قنينة كولا فيها مشروب صار لي من اول الحلقة عم بشرب فيها. خليني افرجيكم. هيدي الكاميرا، يعني هيدا المشروب هون وهيدي الكاميرا هون عم بتسجل. ما حدا كان معقول يتصور. يعني قديه اخوات، شو بدي لكم. ومين بيتصور انه قنينة كوكاكولا عم بتصور قنينة كوكاكولا شفاف فيها مشروب واحد عم بيشرب منها؟ مين بده يتصور انه عم بتسجل؟ بس بكفي مثل ما فرجيتكم ترجعوا تحطوها هيدي تسجل. نرجعوا نظبط هيدا هون على الضبط على الكاميرا، ما حيبين غير اذا بنعمل زوم كبير عليه و بيكون عم بيسجل صوت وصورة. حتى انهي الحلقة بس تقلكم انه لازم ندقق بكل شيء، لانه لو كنا دققنا مزبوط كنتوا شفتوا انه هيدي مش مكتوب كوكاكولا بس مكتوب كاكو كالو اللي بيكون دي تنفرجيها لبشير، لانه probably يمشوا ما يكون في كوبي رايت فايوليشن. بس قد منا معودين على انه هيدا اللوجو يعني كوكاكولا، يعني حتى ما بنعود ننتبه. يعني هيدي الفكره انه معودين واحد يكون عنده قلم، ساعه يو اس بي، عوينات، منفضه، ما حدا بينتبه انه هول معقول يكونوا عم بيضرونا. اليوم ما في تقييم لانه كنت حلقه استثنائيه وين بدي بالقبل يعني حابب بس وعيكم على شو موجود اليوم بالسوق. بيكون في كم لينك مثل العاده بالديسكربشن اذا واحد بده يتسلى بقلم، بالساعه، سباي، بشو ما كان. يعني هول مش غاليين ابدا، ما في شيء غالي بيناتهم. بشكركم لانه حضرتوا الحلقه، ان شاء الله هي تكون عجبتكم. اعملوا سبسكرايب اذا بعد ما عملتوا، بليز سبسكرايب. خلينا نشوفكم مرة الجاي بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. صحتكم.